لحد 20 نوفمبر 2022 كان يوم استثنائي لبرشا شباب من محبي المسرح والفنون بصفة عامة، لأنهم على موعد مع تياتر المدينة وجمعية فلوك آخت المسرحية لخوض اليوم الثاني من مختبر شهر التكوين. وبعد حضور كل المشاركين التحقوا بالقاعة اللي كانوا مع موعد مع المخرجة بالتلفزة التونسية والممثلة المسرحية أمال علوان. حكيت مع الحاضرين على مسيرتها وقصة نجاح ما كانتش بدايتها سهلة. في حوار ناعم امتاز بالتلقائية كتحفيز للشباب الحاضرين. واحد ممثل معروف، مش ممثل، هو أستاذ مسرحي أما مش معروف. كنت نحبه برشا، معناها من الصبح يعجبني الكل. خدمنا معايا في لي كريونسيي، مثل فيها راجل. في لي بريباراتيف نرجع لسؤالك، قال أنا ما نمثلش، ما نحبش نمثل. خاطر هو قرا لي التمثيل في السوربون. قال ما نخرجش ممثلة ما تعرفش تمثل. ما قراتش تمثيل الكل. وقفنا المسرحية، عملت لا فورماسيون تاعي بوندون ان موا. كي رجعنا نمثلوا كاش اش تحسب روحها. Je n'ai jamais oublié ce monsieur. C'est pourquoi. تعرفش علاش؟ على خاطر أنا وقتها عزمت وحطيتها في قلبي ووليت نمثل. أبا شوف، كل حاجة تعرق لك في حياتك، كل إنسان يقف لك في حياتك، كل إنسان يقول لك الحاجة لا، قل له يرحم والديك في قرارة نفسك. على خاطر هدوك مش الناس اللي تقول لك اوه محلاك، tu ne vas pas avancer avec محلاك ولا مشابك ومحلى روبك ومزمك اليوم. on n'avance pas comme ça. كانت اكسبيريونس حلوه برشا. شهر هذايا نتاع دي فورماسيون واحد يتعلم فيهم حاجه جديده كل نهار احد، مع فنانين جدد، مع مخرجين، مع حاجات هكا متنوعه محليهم برشا. وان شاء الله الشباب الكل يشارك، ما شاء الله اليوم برشا عباد شاركوا، كل شيء حاجه تفرح برشا، وان شاء الله نوصلوا هكا. وبعد أكثر من ساعتين التحقت بالقاعة الرائعة الفنانة والمسرحية لبنى نعمان. ليلتقي شباب النادي وكل حاضرين متاع ورشة فن الارتجال المسرحي اللي لاقى استحسان كل المشاركين من الشباب الحالم والمحب للحياة والفنون. كنت اليوم في ورشة الارتجال وفرحانة برشا بالصغار اللي جاو والكبار اللي جاو. ديما حاجة تفرح اللي المسرح يجيو باش يعملوه النشاط هذايا، ولا البانتور ولا الموسيقى ولا أي فن. احنا الفنانين نكونوا ياسر فرحانين اللي مازال فما إقبال، واللي لي جون وحتى الكبار والأطفال يكونوا
عندهم بلايص يسيبوا فيها المواهب متاعهم ولا يخدموا فيها على المواهب متاعهم. نحب نشكر تياتر المدينة، مدام زهاد، ليكيب الكل اللي عملت على المشروع هذا، انه يكون فما ورشات فنية تدز الصغار القدام، تنمي لهم خيالهم، معرفتهم، حسهم الفني، وهذه حاجة من نجم كان نفرح بها ونشجعها. وجست نحب الورشات الجايين يكون فيهم أكثر وقت وأكبر وقت، على خاطر أنا واحدة من الناس ماذا بيا يكون فما جينيروزيتي كسوا من عندي أنا ولا من عند الشباب اللي جايين يتعلموا. وفي نهاية اليوم تم استقبال الفنان القدير محمد الجبالي لتكريمه، لكن قبل ذلك حصلت المفاجأة. نعمل هكا كوكتيل صغير. يا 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 حنين، يا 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 حنين، يا معلمني الحب، حبك شي عجاب يا رعاية، يا معلمني الحب، حبك شي عجاب. وحدك انت اللي فاهمني، عزيز على القلب، ويا ويا يا حنين، حبك عامل فيا يا قمر، ما قلتلوش النية يا قمر، حبك عامل فيا يا قمر، ما قلتلوش النية يا قمر. ساعة تحن عليا وليالي قلبي على أجمر يا قمر، خليني بجنبك، قلبي مع قلبك، خليني بجنبك، قلبي مع قلبك، دفيني بحبك، هني حياتي في بعدك، برا من بعدك يا حياتي في بعدك، برا واستني وعدك، طمني بملقاك، وحدك في خيالي يا حبي الغالي. وحدك في خيالي يا حبي الغالي، ساكن في بالي عمري ما ننساك. خليني بجنبك، قلبي مع قلبك، خليني بجنبك، قلبي مع قلبك، دفيني بحبك، هنيني في هواك، هنيني في هواك. بدأ بزغروت أقول 55. أنا انتي سن محلاك، جزال سن تعجبني بكتير يا حبي، أشكم يا عمري، منك لا تحرمني، سني محروم اتمسك. ميرسي برشا. اكيد فيكم شكون مغرومين بالموسيقى هكا ولا؟ فما اكستري صغير انا من الكوميدي ميوزيكال بتاعي على الصور اللي قاعد نعرض فيها، والحمد لله الجمعه اللي فاتت كنت قدمت عرض في المسرح البلدي واللي جاوا عجبهم سبيكتاكل. فما عملت جو مو انا باللي نوت ميوزيكال بالسلم الموسيقي اللي نعرفهم دوري مي فا صول لا سي. نقول انا قاعد في الاكاديمي بتاعي وجاني واحد قال لي خويا محمد راهو صاحبي يحب يغني على سي دو. قلت هاو الضرب معناها درجتين، ضربه واحده خد نورمالمون اللي يغني على درجه. قلت له هو يحب يغني على سي دو، مش كان يغني على الفا مي، اقرب له من السي دو. هكاكا ودخلت لي واحده قالت لي انا مغرومه جديده ونحب نغني على لا مي. قلت لها جوك مريقل مع لا مي. قالت لي بون سي با فاسيل معناها. اخر مره خاطر جبت له على السول دو قال لي مش وقت ما عنديش فلوس. قلت له مش مشكل نعطيك سولفا ومن بعد رجع لي. شد صحيح في لا شد صحيح في سي تغشش. قلت له علاش غش؟
برد وجهك بشويه مين. مشى وخلاني وحدي في اللاغي، وروح للدار جبت الغي دو وعمل دو دو بجنب مي دو. فلا عليه. اللي عملته في حلبات مع فرنسا. شو الجاهد اما لا هنا بقسم باش نقسمكم على اثنين. لا معناها على مجموعتين مش نقسم. باهي نجموا هنا يا جماعه تقولوا لا مش كل هنا يا جماعه مش تقولوا ما تقصوش. بون تنفسوا ما تقصوش. ما تقصوش. ريح كي غريان
خضرة وبسمة وكلمة حب ما حبش فضة وذهب. وصلنا لختام الورشة الثانية المختبر تكوين 2. نفس الكلمة اللي قلتها لحد اللي فات، نحب نشوفكم في ورشة الإخراج وورشة الإضاءة لحد جاي. وتوا باش نكرموا الفنان الكبير محمد جبالي. إن شاء الله نكونوا عملنا تكريم يليق بيك، وفرحانين بوجودك ما بيناتنا. إن شاء الله تكون زادة من أصدقاء تياترو المدينة، وتكون حاضر معنا إن شاء الله في عروضنا تظاهراتنا المسرحية القادمة. غالية، تفضل صديقي وليد، لك الكلمة. شكرا زهير. قبل نتعدوا لعملية أو مرحلة التكريم، عندي كلمة بسيطة نحب نقولها. أولا أنا حاسدهم الأولاد اللي حاضرين اليوم، خاطر مدلين ياسر وزهير مدلتهم ياسر. هذا بلاتو معناتها فيه سي محمد ومدام امال ومدام لبنى مع بعضهم، وكمل يغنيوا لهم واللي يطلبوا زاده. هذا دليل ما فوقه الدليل. دونك بروفيتي، ونحبكم معناتها الميساج اللي عطاه لكم تاع التواضع الكبير والكرم الجينيروزيتي اللي عطاهم لكم، نحبكم تتعلموا منهم ابار لا بارتي تكنيك ومسرح وبرودكسيون وكل شيء. دونك بروفيتيو منهم الماكسيموم وحبوهم اكثر قد ما يحبوهم يحبوكم. شكرا. ما عدا ذلك المدينة وكرتاجلان تحت ذمتكم. احنا النشاط هذايا الهدف منه مع زهاد نحب نشكرها، نسيت ما شكرتكش خاطر لولا زهاد دونك زهاد مسلمة في راجلها وفي صغارها وفي دارها، وجاء نهار الأحد وكوب دي موند باش نلعب بكم انتوما. دونك من جد يعطيك الصحة زهاد على الحب الكبير وعلى الوقت الكبير اللي عطيته للكيب هذيا، وانا متاكد انه من الشباب الموجود هذا باش تطلع منه ياسر حاجات غدوه نتفاخروا بها انها كان تعديت من هنا ونقولوا هذوما ولادنا ان شاء الله. ان شاء الله بالتوفيق وشكرا. الدراما كرمناها بالورد. ان شاء الله ديما بحذانا مدام امال. الفنان محمد جبالي فخر الفنانين التوانسة في تونس والعالم العربي. نحبوا نقولوا له زيدا نحبوا مسرحية عسول عنا لهنا عسان هذه لازمنا ننظموها. تصفيقة كبيرة على الولاد. الفنانة لبنى نعمان الصوت الملائكي. لبنى زيدة صوت محبوب في العالم العربي وممثلة سينمائية. تظاهرة حلوة برشا، الاهتمام بالشباب اللي مغروم بالفن. سعدت جدا باستضافتي اليوم وتكريمي خاصة مع مجموعة من الفنانين. ألف شكر للقائمين على هذه التظاهرة. فرحت برشا، كان فما تفاعل وغنينا واستفادوا أظن من المناسبة هذه. ميرسي على البوكي، على التكريم، وان شاء الله ربي يوفقكم. الشباب انتم شباب المستقبل وفيكم برشا مغرومين، بركه شدوا سيح موافقين ان شاء الله. ميرسي. اليوم كانت فعاليات الورشه الثانيه، ورشه لامبروفيزاسيون تياترال على هامش مختبر التكوين الثاني في المدينه ياسمين الحمامات، تنظيم تياترو المدينه وجمعيه الجمعيه المسرحيه فلوكا ارت في الحمامات. كانت بإدارة الفنانة لبنى نعمان. برشا يعرفوا لبنى اللي هي تغني
ويحبوا صوتها، لكن ما يعرفوش اللي هي خريجة المعهد العالي للفن المسرحي وأكاديمية بالأساس تكوينها الأكاديمي مسرحي. ورشة تعديت استثنائية ورائعة بحضور النجم العربي محمد جبالي مكرم، بحضور الفنانة المحبوبة أمال علوان. ننتظر نفس القدوم الكبير للشباب اللي يحب يتأثر في المسرح لحد الجاي في ورشة الإخراج وورشة الإضاءة. إن شاء الله تشوفوا كل شيء على باج المدينة إن شاء الله، ومرحبا بكم في تياترو المدينة. وبعد تكريم كل من النجوم اللي حضروا معنا تم إسناد شهائد وتكريم كل المشاركين من الشباب اللي خرجوا فرحانين بالتجربة وبروح حماسية في انتظار الموعد القادم لخوض تجربة جديدة من مختبر شهر التكوين بتياترو المدينة ياسمين الحمامات اللي ينتظم كل حد على مدة شهر.